السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناخذ لكم ان شاء الله الورود، الثمن ديالهم دابا. ما كايناش شي دار اللي ما فيهاش شجر. شوف هاد البلاصة هادي كنصورها لكم في بلاصة ديال نقول لكم يعني الاستوديو ديال الجرده ديال الورود والشجر والحيوانات. شي نهار ندخل ندير فيها شي فيديو، وشكرا. السلام عليكم.